شفتوا شلون البساطة والسلاسه اللي بي؟ سلاسة لو اربعة. خليها ببالك، هاي كسره مو فتحه. الفتحة تصير فوق الشده، الكسرة تصير تحت الشده، مو هنا. خليها ببالك. ليش؟ لان الشدة عبارة عن 100 ورقة. هذا طموم واخذ دوخه دوخه. هذا ما نعرف شنو وحده قياس، فنكتب unit، بس مو unit محمود. واحد من الطلاب قال: استاذ، نزل اعراب هم كتبه. يعني اذا انا انزل لك الاعراب واشرح لك الاعراب، انت ايش قاعد تسوي؟ بتاكل شاميه؟ تبو تبو تبو، بعد انتبهوا، يلا. 2 ب2، زين، اقول موجب 4 لو سالب 4؟ يبا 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 يبا، طف الكاميرا. من قال موجب 4؟ الله، افتح كاميرا. بعد من يشوف الجذور يظل يرجف، ها ها ها، جذور يما. فاذا لو خشن. اقول له اقرا السؤال ايش مكتوب؟ يقول لي استاذ جد. اقول له شنو جد؟ يقول استاذ فعل امر مبني على السكون. okay، ما اريد الاعراب حبيبي. again بروح الحسين. هذا جدول 11. جدول الواحد ما حافظه. بينك وبين اختك اكو ايون مشترك، منو؟ النعال. انجماد. جبت الانجماد خليتها بعقلك، قلت له يا عقل، الانجماد ماص لو باعث؟ قال لك دروح، شنو جاي تسالني انت؟ روح، انا نايم، انا نايم، ما اقدر. اذا العقل ما يشتغل. هاي حروف علة مجموعات بكلمة. عيب يا ولد، يا ولد، عيب، انت زلمة خشن، عيب، انت فطحل. شنو هو يا ولد؟ شنو هو؟ عيب، هاي البنات يقولوها. اي، مو انت زلمة خشن فطحل، عيب. دا اشرح المشتقات، المقام في مشتقة البسط ناقص البسط في مشتقة المقام على المقام التربيعي، يمكن تتذكروه. هذا كان طالب استاذ كل شيء فهمت، بس اكو شغله وحده لو اقول، قال استاذ هو البسط الفوق لو جوا؟ يعني هذا ايش يعاني؟ اختزال؟ اضرب السبوره كله؟ صار لي ساعة احكي، مو اقول يسار سين سين تكسود السين ويا السين. delta P يساوي لنا 3019909، هذا الاثير الى اسيا، بعدين انطياكم. الاستاذ، احنا مو مرات رمضان يجي بالصيف ويجي بالشتاء؟ قلت له اي. كان يقول الاستاذ زين، اذا اجى رمضان ويا محرم، زين احنا نمشي لزيارة لو نصوم؟ نور عبد الكريم رافد، بنتي، انت ليش رايحة راسا على 3 دقائق الاخيرة من المحاضرة وشفتيها؟ يعني ما اعرف، يعني والله حتخبل، دا تشوفين بطل الفيلم مات لو لا؟ خلي ابدي بمحمد عبد الكريم زيدان. ابني محمد، انت من فتحت المحاضرة 3 ثواني وسديتها، شنو شفتها؟ ما محجبة واستحيت؟ بينك وبين اختك اكو ايون مشترك، منو؟ النعال. هذا جدول 11. جدول الواحد ما حافظه. فرق المسار البصري، انتبه عليه، خلي اخذك هنا بصفحة وحدنا، ما حد يدري بينا. اقول له اقرا السؤال ايش مكتوب؟ يقول لي استاذ جد. اقول له شنو جد؟ يقول استاذ فعل امر مبني على السكون. okay، ما اريد الاعراب حبيبي. بالإشارة إذا سالب 4 y يتقدم على الموجب 4 y، يختصر محمد، صلوات. انتبه، اكو سالب بالموضوع، سالب خبيث حقير، على قولة هذا حقير. تعرفون شنو هذا؟ هذا قلبي ضربتوه بسهم وقام يجري دم وترس لي طشت وهواية طشوته، بس السبورة صغيرة وما تكفي ارسم هواية طشوته. اريدكم تضحكون، اضحكوا، آه الله يديم الضحك عليكم ولو انتم ما ضحكتوا. حتى لا تنساها، الدليل مذكر والبورة مؤنث. ورا من تمشي الناس؟ ورا من تمشي؟ ورا النسوان. طبعا مسطرتنا ما هي اليوم، جبنا لكم خشبه شوية شلعتها من الكنتور، هسه مو تبسطني. او دايخ، dizzy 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 او diz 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 dizzy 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 diz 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 dizzy. مو مشكله، عادي، بس امك مقدور عليها. قبل لا ابلش، انا احب احكي لكم نكات دائما، تعرفون بي احب اضحككم، يعني راح احكي لكم نكتة هالمرة راح تخربون ضحك عليها. اكو اثنين صعدوا بالسياره، واحد ساق والثاني رجل. هنا مو بس راح تكفر، راح اينشتاين يطلع من القبر ينفض ترابه يقول وين اروح عنكم، ولكم حتى بالقبر ما خلصان منكم. شو اسمه؟ الطالبي. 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 صوت واحد. حرارة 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 حرارة. طالبي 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 طالبي. رجال وين رجال ينجمع غير 3 زائد 5 ايش قد يصير؟ 8، و2 زائد 2 4، جذر ال4. ليش هيك؟ ليش هيك؟ اجيب لك عوده هسه ونعنع ضلوعك. قبل لا نبلش راح احكي لك نكتة ما تضحك بخشمك. يا نكته عد اسلوب الاستفهام، يلا. طلابنا تعرفون مرتب، انا مو بس على الورقه، حتى على السبوره. على جدي الله يرحمه كان يحب الكباب. يم سنتيمتر تربيع. زين استاذ، استاذ، ها حبيبي، ليش ما نجمع 162 زائد 54؟ انطح راسي بالسبوره واتفلش ويغمى علي اذا طالب يفكر يجمع هذا ويا هذا. شنو دلالة كم؟ تسأل عن عدد. المدرس عاقل لو غير عاقل؟ أكيد عاقل المدرس. إن شاء الله لك غير رأي. هسه انت يمكن مسرع المحاضرة مو؟ حتى تتوب.